أنا بروح إن شاء الله، مش شاق، لكن بهذه الأحوال ما بصير أنا. شام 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 يا أهل الشام. أعمالكم أعمالكم نعم سيدي. يا أهل الشام. كان يلزم أهل الشام أن يكونوا أولو الأمر منهم، من أهل الشام. أكبر خطأ يجي من الجبال والوديان ناس يحكموا في الشام، هذا حماقتهم، حماقة أهل الشام. لا حول ولا قوة إلا لا حول ولا قوة. أهل الشام، أهل حمص، أهل حلب، كلهم. لكن أولو الأمر كان مفروض أن يكون من أهل الشام، في الشام. القوة يكون عند أولو الأمر. تركوا أمر، اشتغلوا بالتجارة والنجارة والسياحة. هذا أمر آخر. نحن نريد أن يكون حكام من أهل الشام. ما أعطوا دقة، ما أعطوا أهل الشام أهمية أولو الأمر. أولو الأمر ما سمعوا كلام النبي عليه الصلاة والسلام، القرآن العظيم الشان يبين أولو الأمر اللي يحكم. تركوا أن يحكم عليهم عدة طوائف من الجيش، وقاتلوا بعضهم بعض مع بعض. كم قتلوا؟ ما انتبه أهل الشام، ما انتبهوا. إذا من خالف أوامر الله عز وجل يجازى بجزاء حتى يعرفوا أن يكون مخالفا لأمر الله جل وعلا. أهل الشام ما بقي لا شيخ ولا عالم ولا رجل ديني هل يسمع ناس منهم. ناس ركضوا أن يكونوا من مثل عيشهم، مثل عيش غربيون هم الكفرة الفجرة. على دوامهم طمعهم شام الشريف كذلك. كل المنطقة ما انتبه أهل الشام، ما سمعوا كلمة حق من القرآن العظيم وكلمة الحق من نبي آخر الزمان. هلك بده يحكم، هل إجا بده يحكم
على كيفه. إذا ما رضيتم اتركوه، أو بين القتل أو هروب، خروج، ما في شيء. يعني بدك أنت تطيعوهم أولو الأمر كأولو الأمر، أو بدكم تهلكوا، هلاك في حبس. أولو الأمر طاعة، الناس بده يكون بين الطاعة قتل أو إخراج من بلادهم، أو مثل سرق من في بده يعيشوا، يقولون نعم سيدي بدك تبوس يده ورجله، هذا مش شرف لأهل الإسلام. كم سنة أنا عشت بالشام، كم سنة، بلكي 40 سنة بزيادة، ما شفت ولا واحد يهتم بأمور العسكرية اللي قوة عندهم، مش قوة بيد السياسيين، لا، قوة اللي عنده قوة، اللي يحكم جيش هو الحاكم، مو سياسي حاكم، سياسيون محكومون. واحد ليلة يجمعهم بيرميهم للبحر، من يسأل؟ اللي يسأل كمان يأخذوه يرموا البحر. هذا أصول ما تعلموا ولا طلبوا أن يتعلموا. أكبر شيء عندهم أن يكون تاجرا كبيرا، لا، أن يكون من أولو الأمر، هذا المهم. لأنه هنا وهناك القوة يحكم، القوة يحكم معناه اللي عنده قوة وبده يكون حاكم في البلد. سائرهم ثروتهم ريشنس أغنياء، مهما يكون أغنياء محكومون. اللي عنده جيش، اللي يحكم الجيش هم سلطان، اللي يحكم السوق مش سلطان، لا، هذا من الأول للآخر بهذا الأسلوب. شو بدنا نعمل؟ نعلم أهل الشام؟ لا، هم علماء كل شيء يعرفون، لكن عبوا صناديق، عبوا خزنات، جلسوا، إجا عليهم يقولوا تجيب كل شيء اللي عندك. أخذوا بيقولوا لو كانت كمان تعالت كمان،
للمحاكمة، من أين جبتها؟ من أين حصلتها؟ يشنقوا، يقتلوا، يهرموا، ما ولا واحد يسأله. واحد رجل كل يوم يطلع على التلفزيون بيقول أنا الحاكم في البلدان، ما بيسمعوا كلمة 20 أو 25 مليون. نعم سيدي. يقول أنتم بدكم تسمعوا مني لأنه هو عندي، بذبحكم على كيفي مو على كيفكم. من خالف أنا بقتلوكم حتى أنا أحكم. تركيا مثله، العراق مثله، مصر مثله، ليبيا، تونس، جزائر، اليمن، إيران، كلهم هكذا. واحد رجل يقول أنا بدي أذبحكم كيف أشاء على كيفي، لأنه قوة عندي. من يكون ضدي بمحوهم عن بكرة أبيهم. أنا الحاكم، بدكم أنتم تطيعوا أمري. شو بدك تعمل؟ الله يقول جل من قائل وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. هذا الخطاب لمن؟ للمسلمين أم لغيرهم؟ أعدوا لهم ما استطعتم من قوة ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم. من خالف أمر الله بدون يجازى. نعم يجازى. هذا جزاء وفاقا. هذا خطأ من عامة المسلمين، ما حافظوا على أوامر الله جل وعلا. هذا الآية لمنها فأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. هذا الخطاب لمن؟ للأرمن، لليهود، للإسرائيلي، للروسي؟ لا، للمسلمين والمؤمنين. أعدوا لهم ما استطعتم من قوة. بدلا يستعدوا أعطوا فرصة، يجوا هذول جماعات واستحكموا. الرش على الحاضرين من أول للآخر، عبود شوارب مقتولين، من بدي يسألوا؟ حضرت حالك؟ لا، أنتم بدكم، أنتم يا أهل الشام، أهل سوريا، أهل العراق، أهل مصر، بالعياط في الطرقات تسن تغلبوا حكومة؟ لا، ما لا تغلبوا العسكريين، لا تغلبوا أعداءكم، لا. إن شاء الله لا تطلعوا للسوق للطرقات. وبالأخص الله عز وجل نهى نساءكم أن تكونوا بقوله سبحانه وتعالى وقرن في بيوتكن، لا يطلعوا نساءكم
لأي شيء، لأي سبب، بأي قانون أنتم تتركوا نساءكم أن تخرجوا في بيوتهم وأن تظاهروا في الطرقات، خصوصا شابات مع شابات يطلعوا بيعيطوا. صمت المرأة حرام. كيف بجسمه؟ كيف هذا؟ كيف يفهموا الإسلام؟ بالله العلي العظيم لا حول. من خالف بده يجازى. فليحذر الذين يخالفون عن أمر أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. فليحذر. الله يقول جل وعلا من قائل يخالفون عن أمره. وقرن في بيوتكم، حتى نساءهم تدخلوا بيوتهم. الله يجعل حماية على البيوت. ما يمكن يأتي رجل أو عسكري يدق باب أو يكير أن يكسر باب ما يدخل. لا، ما في ملائكة حماية لهم. في الملائكة بخافوا يحترزوا وكأنهم ضربوا بالكهرباء، ضربهم في ملائكة هناك أمام بيوتهم. أين العلماء؟ أين الواعظين؟ أما أين رجال الدين؟ رجال الدين ما فيه. مسلمون كلنا عبيد لله سبحانه وتعالى. نسوا أوامر الله وتبرجوا تبرج الجاهلية الأولى. الله ما يعطيهم، ما يدعمهم. دعم ما في. إذا ما في دعم من السماء ما في طرفين إلى جهنم. الله أكبر. نعوذ بالله. الله يعفو عنا ويبعث لنا ملكا يعلم المسلمين دينهم إيمانهم وطراز حياتهم، مش حياتهم طراز الإسلام. كلهم يقولوا نحن بدنا نكون مثل الغربيين. شوفوا بالغرب ما في لا حلال ولا حرام. كل شيء حلال لهم. نحن نريد هذه حرية معناه أن يكسر حدود الله. هذه حدود نحن ما مش راضين أمامنا، بدنا نكسروا ونمشي. كسروا ومشوا لقوا بلاءهم في الدنيا، الله يعفو عنا في الآخرة. توبة يا ربي، توبة يا سلام. إلا لم كانوا
محافظ على الشريعة في الشام، في 40 اللي بهز الدنيا واحد منهم. نعم. في سنة 1943 وقت فرنسيين هجموا على مجلس النواب، البرلمان هجم فرنسيين هناك، قتلوا محافظين للمبنى. الشام كان تحت سيطرة، دخلوا كل مناطق، تنزلوا. مولانا الشيخ عبد الله داغستاني حضر على الله تعالى درجات دائم، هو كان بمنطقة ميدان عند مقام الشيخ حسن الجباوي حضر الذي على الله تعالى درجات دائمة وأمدنا بمدده. آمين. كان قال مولانا لي هو جالس فوق غرفة تعطوه مقام أولياء، الفرنسيين دخلوا كل المناطق، ومولانا كان جالس من مثل باشا إجوا. نعم. عسكر فرنسيين. مولانا الشيخ هناك عم ينظر من فوق، واحد نظر منه ترمبلوا رجلان، ارتجفوا. ارتجفوا، ما عرفوا كيف بده يرجعوا. في 40 هناك لو نظروا يقع كل الجيش على الأرض. رجعوا ما دخلوا ميدان، ما استطاعوا. شايف جاي هناك وبعدين جاءهم رجفة. بعدين الله سلط عليهم في الظاهر إنجليز. قوات الإنجليز أنا يكون بالحمص هذيك الوقت كل سيارة من هون لهونيك عليه دبابة كمان وسائل أحمد. نعم سيدي. إجا إنجليز كان ينزل من الحلب إلى الشام، سكتوا فرنسيين ودفشوا فرنسيين، تركوا راحوا. هذا عهد، بعدين عهد شوف قوتنا، شوف قوتي كان رحمة الله عليه. في قوات، مش ما في قوات، في قوات لكن تربية لهم، فليتبعوا أوامر الله جل وعلا.
يعظموا. هلك ما في تعظيم أمر الله. أهل الشام تبرجوا الجاهلية الأولى حتى الله عز وجل سلط بعضهم على بعض لأن يربيهم حتى يقول توبة يا ربي توبة. من سنة استيسانس في الطرقات شابات مع شباب من سنة شهد. هذا إسلام. استغفر الله. توبة يا ربي توبة يا ربي توبة. استغفر الله. يا رب يا الله يا رب يا الله ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيلك. آمين. نقاتل ملحدين مرتدين ظالمين يا الله. آمين. كل عبادك سلط بعضهم على بعض تلبية له. توبة يا ربي توبة. توبة. الفاتحة.